السلامة، السلام عليكم، مرحبا بكم. وش راكم؟ وش راكم من البارح؟ وسيلة GSM، عليكم السلام. Trésor de ma vie، سلام. Essia، عسلامة. Tiziri، Tulipe Noire. Feriel، Zohra، bonsoir. Feiza, good afternoon, bonjour. Bazizi، عسلامة. Akram، salam. Zulikha. مرحبا بكم. très bien كي راكو واجدين؟ impeccable. نادية سكان، عسلامة، مرحبا بكم. أبير، وسيلة، ماريا، سلام. منيرة، كالعادة بديت شوية قبل الوقت. وهبة، عسلامة. أبير، سلام. رضا، اسما، سامو. وش راكم؟ j'espère que vous allez bien. إن شاء الله راكو بخير. نادية، عسلامة. فدا، Annabès, Rabia, Akram Ben Salama, c'est ça? Delila, Linda. Alors, marhaba, tous les Algériens, tous les Algériennes, partout dans le monde, les 48 wilayas, marhaba bikoum kamel, bla ma nsaw nos frères, les Tunisiens et les Marocains. Emina, Chérine, Fida, Nouiri, c'est ça? Hakima, Rita, Fifa, Aslama, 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 marhaba bikoum kamlin. Alors aujourd'hui, Inch'Allah, كيما تفاهمنا عندنا toujours la variante turque. Voilà. Nassera, bonjour. Aslama, Aslama Naspari, désolé, طلع الميساج تاعك. Linda, شتات، هزية، سلام، رانيا. المخلل، وهنا تراك يرقدوا كلش، يديروا مخلل. غبونجور عايشة سوكان، عسلامة اختيتي. Günaydın, günaydın Az Samia. Günaydın, merhaba, hoş geldiniz. Allah يسلمكم. Allah يسلمكم. Merci pour vos messages. Allah يبارك. يعطيكم الصحة pour les messages تاعكم كاملين, de très belles paroles. Vous êtes en train de m'encourager. بارك الله فيكم كاملين. ناصرة، نادية، ندى، نزيدو نستناو شوية برك. Et puis partagez s'il vous plaît, partagez s'il vous plaît, s'il vous plaît. Beaucoup de likes, comme ça le live il se partage automatiquement, donc les likes s'il vous plaît. رانا 48 ولاية. Et voilà, 48 ولاية depuis toujours. Rania, merci beaucoup. Allah يسلمك. Tulipe, Akram, Natacha, Hajira Lapsi, Hoa Habiba, Amel. Merci beaucoup, Mina. Nfisa, Aslama, Wassila, GSM. Allah يسلمك. Merci ma soeur. ولادي حياتي، الله يسلمك، منورة بكم اختي. ميرسي بوكو. اليوم راني جبت الماء خليته à la portée parce que on aura besoin pour la variante, pour المخلل.
سبيحة قاسم كوكو عسلامة. غنية بنتير عسلامة. نصيرة يحيى بونجور. أحلام بونجور. بيرل دوريون عسلامة. نفيسة. Comme d'habitude, on prépare le thé. كالعادة والعوايد. ونبداو على بركة الله. Parce qu'aujourd'hui, je sais pas si vous êtes d'accord. حبيت ندير كم على بالكم ما نحبش نخلط، وليت نحب ندير نو نزيها 58 ولاية. الله اكبر الله يبارك، هي تكبر بلادنا. معليش، مهم مرحبا بتو لي زالجيريان. دونك اليوم كيما تفاهمنا نديرو لا فاريونت. مي انا حبيت ستادير كي نديروها ونكملو جو فو اريتي لو لايف باش اشاك فوا ندير حاجه وحده في لي لايف. اي جو reprends tout de suite si vous êtes d'accord pour faire 58 ولاية ça fait un mois. الله يبارك الله يبارك. Donc pour faire le dessert تاع سفرجل، le dessert تاع لي كوان، dessert turc. Donc voilà, c'est pour ça que ماذا بيا ندير يعني كل حاجه وحدها. ميم نتوما في اليوتيوب ما تتخلط لكمش. ناديه ميرسي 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 اختي حمالديك، ميرسي بوكو. Bonjour de l'Algérie, bonjour de partout. مرحبا بكم كاملين. Alors اليوم ان شاء الله j'ai cité quand même كي درت البارح كي قلت لكم qu'est-ce qu'il faut acheter comme légumes, c'est-à-dire qu'est-ce qu'il faut préparer comme légumes. نديرو الكرومبيت، نديرو معاه الشوفلور، الخيار، الفلفل الاحمر، الفلفل الاخضر. فوالا هامليك راهي جنينه الله يبارك. دونك فوالا. ونديرو اوسي شو روج مع لي تيت تاع الكرافس وحدو، ونديرو لا بيتراف وحدها، ونزيدو ان شاء الله تاني نرقدو لو سيترون. فوالا. الوغ انا شوفوا نبداو بهادي. نحطكم هنا ديجا. نبداو بلا فاريونت الكبيره، ومن بعد ندورو لا بيتراف باسكو لا بيتراف راهي فيها استوس. فوالا ان شاء الله راكم تشوفوا بالطبع. نورمالمون سي بون. Alors, ce qu'on a besoin, c'est alors, ce qu'on a besoin, c'est le colombette, chou, voilà, عندنا لي شو، عندنا الشوفلور، عندنا الشوفلور، الفلفل هذا موز ماهوش حار بزاف، هذا حار يكوي. الوغ انا واش درت؟ الوغ كاسكو جي في، الفلفل هذا كامل، الفلفل هذا كامل، هذا الاخضر والاحمر كامل جوزت عليه بالكوردون. فوالا هاوليك لو كوردون خدمته توت فاسون، درتو كامل بيان سور بور غاني دو طون. هكذا كالكو، هكذا كالكو 1 2 3 با بلوس 1 2 3. دونك فوالا. الخيار اوسي هاد الصغيور، وي في بلادنا على بالي بلي ما كاش الخيار الصغير. دونك راني درت هنا حبه وراهي الي لا، درت حبيبه قطعتها دي غونديل. الخيار الكبير يا با دو بروبليم، مي هذا يلي ميور. دونك فوالا. تاني كيف كيف جوزتلو كامل بالكوردون.
voyez. والفلفل هذا تاني bien sûr. Alors cure-dent ولا راس تاع الموسى y a aucun problème. Donc هذه هي. دونك وعندنا تاني الثوم. واش نسحقوا لي ليغوم، نسحقوا الثوم، نسحقوا لو سيل، لو غرو سيل هذا، لو غرو سيل اللي يرقدوا به ننشوبه ننشوبه لي زانشوا، فوالا اللي يرقدوا به لي زانشوا اي تو. ونسحقوا ان بو دو سيل دو سيترون. Après sel de citron, oui la cayenne, c'est encore mieux. Oui la macache, c'est possible aussi sans le sel de citron. Mais de préférence, c'est cool. On نسحقوا le vinaigre. الخل تاع الرمان الخل تاع العنب. هنا راهو ميلانج العنب الاخضر والاحمر. هاوليك الخل اللي عندكم ديروا الابيض تاع التفاح. يعني الخل سي با ان بروبليم. تاع الزيتون كاين الله حنا في بلادنا الخل تاع الزيتون. دونك فوالا هذا تاني سي لا ميم شوز. اي بي موا جو في ميلونجي انتر الخل هذا والخل تاع التفاح. فوالا انا جو في ان بتي ميلونج. دونك فوالا الوغ واش نبداو نقطع قدامكم. خليت برك لي كاروت ماشي مقطعين. دو بريفيرونس قطعوا بهذا، راهو كاين بارتو دون الموند. انا في بلادنا شفتو بون با كوم سا، شفتو جونغ هكذا شغل الموس هكذا يدا ليسونسيال باش يجيونا مبرجين شابين. هذا ما كان. دونك انا جي ليسي كو لي كاروت، ما قطعتهمش باش نقطعهم قدامكم. فوالا si vous avez des questions. Alors les carottes à peu près le diamètre qui متحبوا هكذا 1 centimètre. Voilà. دينا نور بونجور. عاودينا نزيها الله يسترك. ما عندي ما قلت راني حطيت لي ليغوم. راهم هنا لي ليغوم. نسحقوا الخل. Pardon. نسحقوا bien sûr باللعرة تاع الزجاج de préférence. باللعرة تاع الزجاج de préférence. نسحقوا aussi الخل، لو غرو سيل اللي نرقدوا به لي زانشوا ننشوبه. الملح بون هذا هو الملح هذا الخشين. نسحقوا تاني سيل دو سيترون. ويلا كاين دو بريفيرونس، ويلا ما كاش معليش. لا روسيت دو لاي ان شاء الله نديروها. دونك فوالا قادت لنا حبيبه اي سي بون. هذا سي بور باش يجيو لي ليغوم شابين سي تو. فوالا ونزيد نقطع برك لا تيت تاع الكرافس. هنا في الطرق يبيعوا اللي هدرت لا ديرنيير فوا عليه في المارشي. هذا نرقدو مع لو شو روج في بلاره وحده. il est très très bon. الوغ ريحه الكرافس يا كو لا تيت تاعو. نحيت الصباح شويه درتو في لا سوب. il est magnifique هذا. il est très bon très bon très bon. هاوليك تاني يجي شباب وبنين. فوالا ودوك نبداو بسم الله والطري فريمون الله يبارك يشهي.
faut stériliser les bocaux. Bon, si vous voulez, oui. Si vous voulez, غليو شويه ما شلوهم يتغسلوا برك بالطبيعي سي بون. يتغسلوا مليح كي تحبوا نشلوهم واللي عنده لافيسال يديرهم داخل لافيسال يتغسلوا سي تو. سينون alors la forme les légumes قطعوهم كيما تحبوا. فوالا. alors في الترقاد نقول لكم برك حاجه باغ اكزومبل هاد البلاره داكوغ. هاد البلاره هادي تاع الزاج ترفد 1 كيلو، ترفد ريتله. بصح حنا كي نديرو حنا لي ليغوم لداخل لو ليكيد يولي قل من ريتله، سي لوجيك. ترفد لنا باغ اكزومبل مع الخل وكامل تجي واحد نص ريتله ميم با بوتيتر. فوايي دونك الانسان هي في ريتله ما نورمالمون نديرو اون كويير معمره تاع الملح، مي انا نقص شويه باش لا فاريونت ما تجيش مالحه بزاف. ابخي نتوما كي ديروا الملح لو لوندومان ولا تقدروا تذوقوا فو بوفي غوتي، الا خصو شويه زيدوا باسكو الا جات مالحه بزاف سي با بون. دونك فوالا بون هادوما سي بون اون ا بلو بوزوان نورمالمون. سا سرا بور لو سيترون برك من بعد. نبداو انا هادي قولوا لي برك الا راكم تشوفوا بيان. Normalement, c'est bon, vous voyez bien. هادي سي 8 كيلو، هادي 8 ريتلات الله يبارك. دونك فوالا انا نبدا بسم الله. الوغ الثوم انا نقيت هنا بوغ هاد لا كونتيتي نقيت 3 ريصان ثوم. ابخي شوفوا نتوما ديروا لا كونتيتي اللي تحبوا ديروا. كاين اللي يحبوا الثوم كاين اللي ما يحبوش بزاف. فوالا انا ندير هنايا كلكو حبيبات في الفون وفليس تاع الثوم قسمتو اون دو، ما خليتوش هكذاك باش يطلق بيان انكور. فوالا فليس تاع الثوم اون دو. انا بون مانيش راح ندير هادوما كاملين كيما الكرومبيط اي تو، جو في با تو ميتر. Il est très bon le crumbet مرقد. Il est très très bon. Très, je sais pas إلا كاين الناس كلاوه هنا في الترك. On va essayer de mélanger les couleurs باش تجينا la variante شابة. نستف نسيي نحطو هكذا في لي كوتي الخيار. راني من بعد نقرا ديزولي جو بو با ترافايي لي en même temps. لي كاروت نحط هكذا حبيبات. ندير شويه فلفل اخضر. هذا مخلط ما راهوش حار بزاف. نخلط نزيد ندير الاحمر.
نزيد ندير الشوفلور. فوالا نزيد ندير حبيبات زروديه. وين كاين الفيد واحد يدير وهذا ما كان اون ايساي دو نخلي انا كلكو تيت دو شوفلور نديرهم في مع الشو روج باش يجوني غوز. جادور هذيك لا كولور. فوالا نزيدو شويه كرومبيط. نزيدو فليسات توم. نزيد شويه فلفل الاخضر. نرمي شويه تاع الكرفس. الوغ نتوما في الجزائر الله يبارك كاين البسباس. انا نهار شريت البسباس خليت لي تيش تاعو نرمي غير بوغ لو غو. تحبوا ديروا البسباس بيان سور يجي مانيفيك. درت الخيار. نزيدو نديرو شويه فلفل احمر. الوغ لا طوماط نسيت كومبليتمون باش نشريها. كنت في المارشي لا طوماط فيرت تاني الي تري بون مرقده ما شريتهاش في الشاطره. نديرو حبيبات خيار هاوليك. كانوا عندي حبيبات كبار انا قطعتهم دي رونديل. شويه توم. فوالا دونك واش نزيدو شويه زروديه كاش يا با اسي من الزروديه. كملوا زروديه هذه كامل. فوالا اون فيني. نزيدو لي تيت تاع كرفس. شويه شوفلور صغيور. الزروديه نزيدو حبيبات. دونك نزيدو الفلفل الاخضر. قعدوا لنا زوج حبيبات. فوالا واش نزيدو من الفوق؟ نزيدو شويه كرومبيط. الوغ هنا يجيكم كي تكون اون تيت تاع كرومبيط تجي ابوبخي. انا درت النص مي راس كبير. une bonne tête de chou درت النص وما درتهاش كامل. c'est-à-dire j'ai mis le quart. alors normalement ما نسيت والو. فوالا وندير من الفوق هاد الحشيش هذا تاع البسباس. فوالا ونزيد شويه تاع الثوم. اي سي بون. طاح لي في السبون سي با غراف. دونك فوالا دركا واش نديرو؟
نعاودو لنا هادو نحطهم مع الشروج دونك فوالا. Vous pouvez partager par des petits... Oui, bien sûr, نديرو في les petits bocaux. Voilà. Alors, دركا الثوم c'est bon, on a mis assez. الملح. شوفوا عندنا مغرفة في الكيلو, c'est-à-dire bon مغرفة ماشي معمرة. Normalement, ندير 8 cuillères. أنا حندير 6 cuillères. Et je verrai après. Bismillah. 2, 3, 4, 5 et 6. Alors, vous pouvez aussi ديروا un mélange. Par exemple, عندكم هي ميزانكم هنا par exemple 8 كيلو impossible يدخلوا لي 8 لتر. تسمى إلا دخلوا 4 لتر c'est magnifique. ديروا شوية هكا dans un récipient ولا une terrine ولا vous mettez le sel et le vinaigre, ديروا الملح والخل والماء au fur et à mesure, c'est-à-dire ودوقوا. شوفوا أنا درت 6 كويير تاع الملح. الخل بسم الله. هما شوفوا يديروا كاس. هما يديروا كاس تاع لاتاي في بلاره تاع كيلو. انا ندير كاس تاع الماء في بلاره تاع كيلو. فوالا بسم الله. دونك هنا نورمالمون ندير 8 كيسان تاع الخل. واحد هاكو تشوفوا ياك. واحد زوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ندير تاع التفاح كاس. ثمانية والباقي نكملو بالماء وندير. الوغ هاد المغرفات الصغيورين تشكيكونين هادو تاع القهوه سيل دو سيترون يديروا وحده في كيلو. دونك وحده في كيلو 4 في 8 كيلو بلوتو 8 في 8 كيلو. فوالا بسم الله. وحده زوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة وثمانية. فوالا. اي ميتنون نجيبو الماء. الوغ الماء تحبوا تغليو الماء وتخليوه يبرد ولا ديروا كاريمون سعيده. بسم الله. نروح نجيب الماء من البير. راكو تشوفوا الطاس هذا. دوك ناديه تشوفوا اختيتي لي سكان وناس زمان. هاد الطاس هذا تاع ميمتي الله يرحمها تاع ما شير مامون.
شراتو بيدها. الوغ راهو عندي الطاس وكيسانو، شحال وانا نحادر عليه. واليوم جفولي اليوم حبيت نجبدو، قلت ندير به نواسي به الماء. فوالا هذا تاع ما ميغ الله يرحمها. بسم الله. واحد، زوج، ثلاثة، أربعة، وخمسة. هنايا جي 1 لتر. باردون سامحوني على الله غالب. Moi je suis comme ça, je pleure beaucoup. Donc هاد الطاس هذا عنده peut-être si c'est pas peut-être plus de 50 ans. نص قرن. هاد الطاس هذا. الله يرحمها برحمة الله، امين ان شاء الله. الله يرحمها ويرحم كامل المؤمنين. سي بور سا نقول لكم اللي راهي عندها ميمتها تتهلا فيها، دير لها الجنه وتقول قليل اللي عندها ميمتها، باسكو quand on perd la chose on connaîtra sa valeur. فوالا بون نكملو. راني درت ريتله هنايا، شوفوا في 8 ريتلات راني درت ريتله. نزيد نعمر برك الطاس. البركه ان شاء الله في مون بابا ربي يطول عمره، والبركه في مي طانت، في خالتي نيسا ربي يطول عمرها ان شاء الله ويخليها لنا بركه، وفي ختيتي عيشه سكان، وفي تو الموند، وفي عماتي، وفي تو الموند ان شاء الله ربي يطول عمرهم. الوغ درنا ريتله، هذا كاس الاولاني سي سا يا اخي مانيش غلطه. واحد، زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة. معناتها هنايا درنا 2 لتر. هي في الحقيقة نكمل، هما يديروا قلت لكم كاس اتاي ويكملوه كامل ماء، بصح انا حنكملوه بالخل. فوالا لا كويزين سي با اون سيونس اكزاكت، اوني با اوبليجي نديرو بعدا 100% كيما هما. مهم تركي، مهم فاريونت تركيه. ما درت وريقات رند، ما درت لي غران تاع هادوك يا ربي تاع لا كوريوند تاع سي سا. ايه فوالا ما درت لي ترونش دو سيترون كيما نديروها حنا، دونك سي سا نا ريان افوار مع تاعنا. الوغ انا نكمل بالخل. واحد، زوج، ثلاثة، فوالا بالصحة والهنا. فوالا هايليك. الوغ هادي 15 جوغ باذن الله الا كنا حيين ولا لحقنا بها 15 يوم تكون واجده. دونك لرمضان بارفي، مازالو على كل حال رمضان، مي محسوب تقعد يعني ماشي داخل الفريجيدير. سي بور سا قلت لكم بوكال تاع الزجاج نخليوه سي ميو. لو فونوي وي بيان سور انا جي ميغي لي تيج. ايه دوق على الملح او تخل بيان دوق ابوبخي مخصوصه شويه ملح، بصح لا لو طون يزيد يذوب هذاك الملح اي تو سا. ما جو في لا غوتي سو سوار ولا دومان، مي جو بونس كو جو راجوت با. هذا هو الحساب.
دونك فوالا شوفوا انا ندير لها ان ساشي دو كونجيلاسيون. هاو كان يعني قلبات وهكذا على زوج ولا على 4 ولا سا ديبون لو ساك، سا ديبون لو ساشي. ونديرو الغطاء تاعها. بسم الله. نقلبوها شويه هكذا، نروليوها شويه فوالا، نخلوها شويه هكذا على فمها ان بتي مومون، ومن بعد نردوها. فوالا مي زامي، هادي رانا كملناها. دوك ندورو شرابه كاين مغلوقه مليح نورمالمون سي بون. دوكا ندورو الشو، شو روج. هذا واش قعدنا شو روج شو روج واسمو والقارص والبيتخاف. الوغ نديرو فليسات الثوم. الوغ الثوم كيما قلت لكم نتوما واش هاوليك الشو روج قطعوه كيما حبيتو، با ترو فا. ها ندير شوفلور معاه، خليت كالكو تيت. بون يقعدوا لي نزيد ندير هادوما لي تيت تاع لا تيت هادي تاع لو كور سي فو فولي تاع الكرافس. الوغ زيرو كيما تحبوا يا اوكان بروبليم. فوالا سا سوفي. انا كي يقعدوا لي غير شويه برك، من بعد نزيد ان بتي بوكو، نزيد ان بتي بوكو فوالا سا بريس با. الوغ هنا ندير هاوليك الملح. شوفوا مغرف تاع العشاء ماشي معمر، فوايي ها سا سوفي لارجومون. مع سيل دو سيترون هذيك لا بيتيت كويير. ونزيدو علاش لي ميساج مبلوكين، ونزيدو لو فينيغر. انا ندير كاس ونزيد شويه من هذا نص كاس. دوك لوستي ولا راهي تشوف جو سي با سي الي لا. بابا عسلامه، كوكو بابا عسلامه، مرحبا بك، مرحبا بك يا مناوسي. وين راهي تشوف ما بارسه تعيط لي من بعد تشام تقولي درتي بزاف الخل. الوغ كاس، الوغ كو هنا نورمالمون ريت لا كاس زوج وثلاثة. فوايي معناتها دخلوا لنا ريت لا غير ربع كيسان ندخلوا. درت 3 ماء وكاس ونص خل. فوالا نزيد كالكو فليسات تاع الثوم وصحه ولهنا. هاد البليوره تاني
نحيوها من الطريق يا ربنا. الوغ كي تكملوا قلبوهم على فمهم ان مومون ومن بعد نعاودو نردوهم. راني رديتها انا هادي سي بون. الوغ دركا واش نديرو، واش قعد لنا البيتراف ميتنون. شوفوا لا بيتراف باش تشد لكم فيها استوس بيان سور. نجيبها لهنا انا لا بيتراف راني هنا عندي راهم عندي هنا كيلو 1 كيلو اي دمي ابوبري، كيلو ورطل. الوغ البيتراف كيفاش نديرولو؟ هنا بيتراف مويان، نحكمو البيتراف بيان سور، نغسلوه نقشروه نزيدو نشلوه ومن بعد نقسموه كيما تحبوا، لا فهم تحبوه مدور قطعوه كيما تحبوا. انا دوك نوريه لكم. هاوليك هاوليك. الوغ واش نديروا له البيتراف هذا؟ نحطوه في الماء، نحطوه في الماء ني ملح ني غيان دو تو، نحطوه في الماء هكذا نعوموه بالماء ونحطوه يطيب بوندون 20 مينوت نار قويه في لا مارميت بيان سور ماشي في الكوكوطه. بوندون 20 مينوت هو يغلي. الوغ شوفوا مازالو يابس، مازالو يابس. هاد الحبه غادتني شابه. شوف يتقطع ماشي ما يتقطعش، مي مازالو يابس. ما اون بو با لو مانجي كوم سا، اون بو با لو كونسومي كوم سا، راهو يابس سي ديزاغريابل. الوغ دركا واش نديرو؟ نرقدوه في هذا الماء هدايا بيان سور بالخل والثوم، اللي يحب الخل واللي يحب الثوم. هنا هذه ترفد 1 كيلو، ولا ما رفدتليش نكمل هنا مالمون ترفد. دونك فوالا هذه هي لاستوس تاع البيتراف. كيفاش يجيهم هما البيتراف شباب وبنين ومرقد ويحكم لونطون، يحكم لونطون. نديرو شويه توم، qu'est-ce qui se passe Nadia? Alors voilà l'astuce تاع البيتراف اللي الناس بزاف حبوا يرقدوا البيتراف. هذا هو نقطروه ومن بعد نديروا له الماء بلوتو باردون الخل ونزيدوا له الماء et on rajoute الماء تاعو، الماء تاعو بيان سور. لا ديمونسيون تاعو كيما تحبوا 1 سنتيمتر 1 سنتيمتر et demi سي كون فو فولي. سامحوني مانيش كامل نقرا في لي ميساج. مينا مال الله يسلمك اختي منوره بكم. parfois on peut pas travailler قاعدين. سي دوماج قعدوا لي حبيبات برك ما كلاش نزيد نرقدهم، نزيد نطيبهم ولا جو فيري كومون با بوكو. بالك يدخلوا تري بيان. راهم دخلوا كاملين. صافي ترو قعدوا هادو. نجيب ناسيات
Alors, j'avais 1 kg 600. كي واحد ينقي البيتخاف وكامل واش يقعد. Il reste pas grand chose. Enfin, ماشي reste pas grand chose mais يعني يروح القشور هذاك وليتات تاعو كامل. دونك 1 كيلو جاني هنا تري بيان. انا نزيد فليسات تاع الثوم. نورمالمون درت من تحت وي. Voilà. On va mettre كاس خل. بتيت شويه تاع التفاح، كاس ونص. La même opération. Petite cuillère تاع sel de citron، ملح القارص. ونزيدو مغرف تاع العشا ماشي معمر بزاف، هاوليك راهوش بومبي تاع الملح. ونكملو بما سعيده ولا بما مغلي. ما مغلي بارد. راح نجيب الماء. بسم الله. J'ai complètement oublié. والله j'ai complètement oublié. معليش يفالي ندير الماء هذا تاعو مي معليش سي با غراف. دونك فوالا نتوما مرقوا بهذا الماء هذا بلوتو رقدوه بهذا الماء تاعو. فوالا سي با غراف. مزيان درت كاس واحد. Le sel de citron, on ne peut pas le remplacer par quelque chose. معليش ولا ما عندكمش ما ديروش سي با غراف. يترقد ثاني باسكو جي اسيي انا ديجا الترقاد سون لو سيل دو سيترون. جا مليح بصح ماشي كيما لي كليتو برا ولا لي كليتو عند ما بيرسور ولا باسكو هما يديروا لو سيل دو سيترون. دونك دوبوي انا وليت ندير لو سيل دو سيترون. فوالا. كيفاش عملتي البيتخاف هذا وين لحقت. البيتخاف نقيه وغسليه وحطيه يطيب. قطعيه الا عندكم هذيك اللي تبرج قطعيه وحطيه يطيب في طنجره نار قويه 20 دقيقه. 20 دقيقه وهو يطيب. وطفي الفرن وخليه يبرد ومن بعد رقديه بالثوم والملح الخشين عاودي شوفي اللايف وتعرفي. فوالا هاوليك البيتخاف. دوكا واش قعدنا لو سيترون. هذا القارص هذا ميزامي، هذا القارص إلي مانيفيك اللي يعرفوه راهم على بالهم واش راني نهدر، اللي ما عارفين يرقدوه واللي ما يعرفوش يتعلموا معنا. القارص يحكم عامين، حطوه في الفريجيدير يقعد هو يبوش با. وي ميرسي بوكو. الوغ كي باغ اكزومبل نديروه في الحوت، نديروه في البولي روتي، نديروه في لاصوص بلانش في العقده باش نعقدوا المريقه. فوالا دونك نديرو غير باغ اكزومبل كي نحبوا نعقدوا شوربه بيضاء ولا الجواز الابيض ولا كاسكون مي نديرو هذيك اون كويير دو فارين حبه ولاد الدجاج اي تو ونزيدو من غرفه تاع القارص. سي فريمون ان ريغال. ويقعد لرمضان يقعد ميتنون سي لا بيريود. اشريو القارص ورقدوه وتصيبوه
فوالا. دونك نبداو. نجيب انا برك ديك اللوحه. انا مانيش راح ندير بزاف، ندير فيه هذه سي ترو. ندير 3 حبيبات قارص برك. فوالا سكون ا بيزوان. الوغ القارص ونزيدو نديرو له جينجامبر. شوفوا الفايده تاع الجينجامبر، راكو على بالكم تعقلوا الفايده تاعو. ماشي بزاف جينجامبر، غير شويه برك. دونك نقطعوا الحبه هكذا ولا هكذا، نقطعوها هكذا. بسم الله. نخلو دي مواتي كوم سا. حنا في تونس نقولوا الليمون، عسلامة بناس تونس. في تركيا تاني يقولوا ليمون. ليمون سي كوم ان انجلي جو بونس. دونك فوالا، بلا توم بيان سور، بلا والو. هاوليك. اذا كان عنده العظام هذاك الخشين نحيوه. il est très simple le citron وبنين ويجي فريمون ويداوم يقعد. تحبوا تقطعوا en plus petit c'est possible. Alors on peut même كي يترقد دوكا من تجبدو تاني juste une petite remarque. ترقد tout ce qui يترقد il faut pas entrer la main. الا فتنا دخلنا يدينا ترقد هذاك يروح. فوالا. نزيدو حبيبه. قلت لكم نقطعوا نجبدو هكذا حبه ونقطعوا اون فين ترانش. اون فين ترانش هكذا نحطوها فوق البواسون. اون او دو ترانش كوم سا يجي عنده واحد لو غو اكسيبسيونيل. شحال يجي بنين فريمون par connaissance de cause. Voilà. انا نكمل هذا برك ونجيب كويساتاي، راسي بدا يوجع. نحاولوا بيان سور كي يكونوا هكذا يكون هذاك فوالا. j'arrive tout de suite. دقيقه برك. جيبو كويس اتاي. الله الله. فوالا. الوغ واش نزيدو quelques tranches de gingembre. سكنجبير. انا في 3 حبيبات قارص مانيش راح ندير بزاف. وحده زوج وثلاثه. pour un citron une petite tranche ça suffit largement. وندير له la même opération غرفه صغيره سل دو سيترون، ملح القارص، مغرف كبير تاع لو غرو سيل. هذا نديرو له مغرف كبير، ماشي كبير بزاف، في مغرفه معمره.
qu'on met dedans? نديرو le jus de citron. Alors اللايف اللي راهو ينقطع له بزاف اللايف اللي راهو ينقطع بزاف يكيت لو لايف، يخرج من لو لايف ويعاود يولي بالك يولي نورمال. بسم الله. وإلا خص نزيدو شويه ما مغلي ولا ما سعيده يا با دو بروبليم. هنا راني عاصره 3 حبات قارص. بارفي. يعني قعد لي شويه تري بيان. هذا هو القارص المرقد. فوايي نغلقوه. ثاني لو ميم سيستيم. نورمالمون كبلنا هذا هو الترقاد كامل. وي نورمالمون هذا هو. الوغ لو سيترون شوفوا نغلقوه بيان سور بالطبع. ما تسيليش هادي. تري بيان. الوغ نخليوه هكذا toute une nuit. Bien sûr بالله راه لي تغلق بالطبع لي تغلق بيان. D'accord mes amis, on le laisse comme ça ليلة كامل فوق البوتاجي. غدوة من داك نرفدوه نحطوه في الفريجيدير ولا ماشي في الفريجيدير، تقدروا ميم تخليوه برا يا aucun problème. Oui, oui, les bocaux en verre c'est mieux. Le plastique il faut éviter et puis le plastique ما يداومش ما يقعدش. Perle d'Orient, merci beaucoup. Jazia Aslama. Le gros, là, Jazia, le gros sel, ماشي le sel de citron. Le gros sel, الملح اللي يرقدوا به النشوبة. Les anchois. شوفي كيش عامل، شوفوا. خشين يجي. هذا هو le gros sel. Ou le sel de citron, c'est le sel de citron. ملح القارص. C'est pas l'acide citrique, non. Ah, oui, le sel de citron. Il dit comme le sucre cristallisé. Donc, voilà mes amis. هذه هي la variante تاعنا. هذا هو الترقاد تاعنا. هذا نخليوه هكذا. أنا نخليه هكذا حتى الغدوة من داك باش نعاود نقلبو يا ربنا باش نعاود نقلبو على وجهو. Alors maintenant si vous avez des questions قولوا لي سقسوني واش راكو حابين parce qu'on a pour نزيدو كاش 5 minutes et si ça vous dit si ça vous dit on arrête le live. Et puis, je vous reprends 5 minutes après, le temps de débarrasser, je suis à l'hala, 2-3 minutes après. Même pas 5 minutes. نعاود ندير لايف جديد تاع ايوا تطلس يا ربي سفرجل لي كوان ديسير. سي ان ديليس تاني. الله يسلمكم. ميرسي. دونك فوالا هاوليك الترقاد تاعنا. نحط البيتخاف انا هكذا. هادوما كل نقلبوهم ان مومون ماشي بزاف. On utilise n'importe quel vinaigre. Oui, n'importe quel vinaigre, aucun problème. الخل تاع القارص، الخل تاع العنب، تاع الزيتون، تاع التفاح، ce que vous voulez. Aucun problème. دونك هادي يا ربنا هاد لا فاريونت هادي اللي درتها انا ما نديرهاش داخل الفريجيدير وتقعد تداوم تقعد لو ماكسيموم بوسيبل. وشنو هو هي 15 يوم توجد 15 جوغ بالضبط توجد. الواحد يدخل غير لا فورشيت
ما يديرش ما يديرش يمي با ما يدخلش يديه سي تو باش ما تقراصناش. البيتراف كيف كيف 15 جور يوجد، والشو روج اوسي. فوالا هاوليك الشو روج، انا درت له كيلكو تيت دو شو فلور باش يجيني شويه روز. هذا هو اون فيني، كملنا لا فاريونت. تاع لو سيترون ايسيي لا الي مانيفيك. والبيتراف ما نقدروش نرقدوه خضر، سي يترقد ماشي ما يترقدش خضر بصح يقعد يابس كي اللي رانا يجي فيه لو تاع الملح تاع الخل ويقعد لنا يابس. مي باغ كونطخ كي نطيبوه 20 مينوت في لا مارميت بيان سور ماشي في لا كوكوت، في لا مارميت في الطنجره نحطوه يطيب 15 20 دقيقه ونحيوه نخليوه يبرد ونرقدوه بالخل والملح وملح القارص ونزيدوا له الماء تاعو، الماء اللي طاب فيه ديروه يجيكم بيتراف. لا تنساونيش برك بدعاوي الخير، هذا ما كان. تشكرات تشكرات رجالي ديريم، الله يسلمكم. دونك فوالا نزيها on les laisse toute une nuit مقلوبين si vous voulez. non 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 هادوما لا هادوما شوفوا دو طون زون طون، هادي كيما انا هادي الكبيره دو طون زون طون هكذا نقلبها هكذا شويه جلا غول. مي سي بون الملح راهو داب، سي بون الملح راهو داب. هادي تاني دو طون زون طون ماشي تخلوهم هكذا مقلوبين، نون لو سيترون برك خليوه مقلوب، لو سيترون هكذا دو طون زون طون واسيوهم هكذا هكذا. هذا ما كان. فوالا البيتراف اوسي من داك هكذايا هكذا وخليوه 15 يوم 15 جور يعني لو ماكس. حلو وذوقوا وشوفوا، تحبوا تاكلوا بالصحه والهنا، تحبوا تعاودوا تغلقوهم وتخليوهم من رمضان خليوهم من رمضان. En plus les betteraves deviennent toxiques non cuits. Ah voilà, je sais pas. Non non شوفوا les Turcs les recettes تاعهم كونوا متهنين. Ça se mange comment après? على واش تهضروا ça se mange comment après؟ على البيتراف ديروه في لوغ دوفر، ديروه وحده، حطوه وحده، زيدوا قطعوا له برك المعادن وشويه زيت الزيتون. ça sera une salade ordinaire et puis تاكلوه وحده هكذاك تحطوه. هما ترى كيجبدوا ويحطوه ياكلوه هكذا، ما يديروه في الشلاضه لا والو. وحنا نحبوا نتحفوا، نحبوا نحطوه ب on n'a même pas besoin de rajouter الثوم باسكو تجي فيه البنه تاع الثوم. دونك واش نزيدو له كي نحبوا شويه زيت الزيتون سي تو، لا خل لا قارص لا والو باسكو مرقد في الخل. دونك فوالا un accompagnement tout à fait. Voilà le citron madame كيفاش درتو. le citron de toute façon le live راهو دوك يطلع ديريكتومون في اليوتيوب باذن الله. لو سيترون درت قطعت حبات القارص 3 حبات قارص غسلتهم. شوفوا نتوما شحال تحبوا ترقدوا، تقدروا ديروا 1 كيلو بلاره كبيره 2 بلاور يا با سوسي. قطعوا القارص حطوه في البلاره، ديروا له با دو توم، ديروا لوش الثوم، سيل دو سيترون، لو سيل تاني هذا نورمال هذا لو غرو سيل، سيل دو سيترون، ونرقدوه بالقارص. نكونوا عصرنا ديجا القارص. عسلامه جميله راكي تري اون روتار، واش بيك؟ دونك فوالا نرقدوا لو سيترون بواسمو بالجو دو سيترون و 2 ou 3 tranches، une petite tranche في حبيبه قارص، une petite tranche تاع الجنجمبر. فوالا هذا ما كان. الوغ مي زامي باش لو لايف ما يكونش طويل بزاف انا نقول لكم ا تو سويت داكوغ. في امان الله. لو بروشان لا درك دون 5 minutes à tout casser le grand maximum.
je vous reprends, Inch'Allah, pour Asfarjel. Ne ratez pas cette recette parce que c'est un délice. Alors, on dirait Asfarjel, on dirait le kaimak. On prépare aussi le kaimak. Voilà. Allez, fi amanillah, ma'a salama, Inch'Allah, jarbohum, vous allez les réussir, bi'idni rahman, Inch'Allah. Salam alaikum, fi amanillah.